Hello there mates. فلوج جديد وفلوج النهاردة. كنت رايحة المكتبة العامة وقررت اخدكم معايا ويلا بينا نبدأ اليوم. هنا كنت طالعة على السلم عشان خلاص وصلت المكان اللي فيه المكتبة، وهنا خلاص كنت داخلة المكتبة بقى فعلا بعد السلم وبعد طرقة طويلة. هنا بقى كنت بلف كده وبتصفح المكان وبشوف انا هختار اقرأ في اي تصنيف واي حاجة كده لسه، وبدور بقى على كتاب. وطبعا واضح ان انا مش محدده هختار اقرا ايه بالظبط او تصنيف ايه او كده، فعماله الف بقى واتصفح المكان الاول قبل ما اتصفح الكتب. وهنا كنت داخله عند الكتب اللي هي التراث، كميه كتب قديمه جدا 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 جدا. طبعا بقى قعدت اشوف، يعني كان في كتب حرفيا مكتوب على المجلد بتاعها الاسامي وانا مش عارفه اقراه لان هو قديم قوي. فبجد كنت قاعده بقى اتفرج والف وابص. في الاخر بعد كل اللف ده ما خدتش اي كتاب من القسم ده اصلا، بس بجد قعدت الف كتير قوي وحسيت ان انا عايزه اخد كل الكتب دي واجري لان هما بجد حلوين جدا. التارجت الاساسي اغلب الوقت في اليوم ده كان ان انا اشوف الحاجات اللي موجوده، اللي هو ايه اللي موجود. الكتب دي مثلا هتنفعني بحاجه، مش هتنفعني بحاجه كده. هي كل الكتب مفيده عامه، بس انا كنت مترجته حاجات تاريخيه اكتر وحاجات في حته معينه قوي في التاريخ. فكنت قاعده بقى ابص وادور على حاجه هتنفعني في الحته المعينه قوي دي، بس ما كانش في القسم ده، كان في قسم تاني في حاجات اجدد شويه من الحاجات اللي هي التراثيه دي. بس عامه حتى لو انا عارفه ان الكتاب اللي انا بدور عليه وعايزاه مش في الحته دي، فانا فضلت في الحته دي كتير قوي قوي قوي، لان بجد وانا موجوده وسط الكتب كده حسيت انه احساس المين كاركتر في دارك اكاديميا كده، فاهم. هنا بقى كنت خلاص الحمد لله اخترت كتاب بعد لف كتير قوي. اخترت كتاب في وصف مصر. كنت بقى واخده نوت كده كبيره قوي معايا عشان اكتب بقى النوتس، الحاجات اللي انا عايزاها وهحتاجها من الكتاب ده، لان انا بدور برضو على حاجه معينه. قعدت بقى اقرا حته واخد النوتس بتاعتها واحاول اكتبها بطريقتي. قعدت كتير قوي في الموضوع ده، وبعد شوية كده قمت برضو خدت لفة كده كمان كبيرة برضو، بس ما خدتكوش معايا بقى في هذه اللفة. كان في كتاب عجبني الدكتور زاهي حواس، كان اسمه بنات الأهرام، فقمت بقى وجبته برضو مع كتاب في وصف مصر. وقعدت برضو اخد نوتس في جزء تاني كده من النوت، وقعدت بقى اتصفحه على حسب ما اتذكر، لان الكتاب ده ملحقتش اتعمق فيه قوي وهو ما ينفعش استعيره للاسف، بس ما تعمقتش فيه قوي. فعلى حسب ما اتذكر يعني من الكتاب ده ان هو بيتكلم عن العمال اللي بنوا الاهرامات نفسهم، مش عن خوفو وخفرع ومنقرع وكده، بيتكلم عن العمال نفسهم. ده على حسب اللي انا فاكراه، بس انا عايزه اروح في يوم كده واقعد اجيب الكتاب ده كده واقعد اقراه من اوله كده بروقان، عشان الكتاب ده عايزاه قوي يعني بجد. المهم مش كل الكتب في المكتبه بينفع نستعيرها، عشان في موسوعات وحاجات في الحاجات دي المفروض لان هي قيمه ما بتطلعش برا مكتب. فكتاب بنات الاهرام ده منهم. انا كل الحته اللي في الفيديو دي عامه انا لسه في وصف مصر، ما روحتش الكتاب التاني، بس انا بسبق الاحداث. المهم الكتاب ده بجد هيبان كمان شويه في الفيديو، قيم كده تحس ان هو حاجه رايقه كده، فاهم. بعد بقى كمية الكتب التاريخية اللي هي في وصف مصر وبنات الأهرام وكده، قمت بقى أتصفح لثالث مرة المكتبة. لقيت بقى كتب انجلش وكده. جبت كتاب عن Egyptian birds، اللي هو الطيور بقى في مصر على مدار الحياة عامة. في الحتة دي اهو، هنا ده كتاب بنات الأهرام. المهم الكتاب بقى Egyptian birds ده بيتكلم عن الطيور بقى، اللي هو مثلا في البومة كذا والحداية والمش عارفة ايه، فاهم. فبجد برضو كان كتاب لذيذ قوي، وفي صور كده رسومات. خلاص انا شفت الرسومات دي حسيت ان هو يلا هتيجي معايا. فبس هما 3 كتب عامة كانوا خلاصة اليوم كله بالنسبة لي. وقعدت برضو بقى اتصفح ده وابص هنا وابص هنا لحد حرفيا ما جيت ماشية. بمناسبة بقى المكتبة والكتب وكده، هديكوا سبويلر كده عن فيديو هيجي برضو بعد ده ان شاء الله. الفيديو بقى ده كان فيه في المكتبة دي عاملين حاجة كده شبه معرض الكتاب، ماشي، بس كانوا عاملين على صغير كده. هو انا رحت متأخر هم كانوا عاملينه على كبير، بس انا اللي رحت متأخر، فكان فيه كتب كتير قوي خاصة. المهم اشتريت
من هناك كتب. بجد الكتب هناك كانت رخيصة قوي لانها للطلبة والكده عامة. كتاب مثلا ب2 جنيه، كتاب ب5 جنيه، كتاب ب10 جنيه، اغلى كتاب فيهم كان ب20 او 18 جنيه حاجة كده. فاشتريت بقى من هناك كتب كتير قوي. وفي فيديو جاي ان شاء الله متصور بوك هول عن بقى ال15 كتاب دول، وقعدت اقرا بقى الحاجات اللي هي موجوده في ظهر كل كتاب دي، اللي هو نبذه عن الكتاب وكده. فنستنوا برضو الفيديو ده هيكون لطيف جدا. حاسه برضو ان الفيديو ده ينفع اللي هو من الفيديوز اللي هي بتبقى study with me، لان بجد انا قاعده كتير قوي. المهم هنا بقى كنت قاعده اقرا في اللي هو كتاب بنات الاهرام، برضو بجد كتاب تحفه. انا قريت منه بتاع صفحتين بس عامه، بس هو عجبني وانا بحب الاهرامات قوي، فاي حاجه ريليتد للاهرامات هتلاقيني لازقه فيها حرفيا. اللي خلاص بقى بقعد ادور على كميه حاجات وبتاع. بمناسبه الاهرامات بقى، صحيح هقول معلومه راندم جدا ملهاش علاقه بالفيديو، بس افتكرتها. مش الاهرامات بقى، ابو الهول اللي بناه خفرع. اوكي، عشان يعني مش عارفه انا ليه هقول كده، بس هو خفرع اللي بنى ابو الهول. وهيبقى فيه بقى ان شاء الله في مصر ازاي حلقة بقى بتتكلم عن الاهرامات وكيفية بنائها وابو الهول. مش عارفة ابو الهول ممكن يبقى في حلقة لوحده ولا في حلقة في نفس الحلقة بتاعة الاهرامات، ومش عارفة برضه هل هيبقى الحلقة الجاية دي على طول ولا اللي بعدها. بس قريب ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله هيبقى في حلقة بقى عن الموضوع ده. عشان بجد قبل ما ابدا الكليه كنت شفت فيديو بيتكلم ان هو احنا مش عارفين مين اللي بنى ابو الهول، وبعدين رحت الكليه وخدت بقى حاجات وكده. المهم انه طلع خفرع عادي، فحسيت انه فقررت بقى ان انا هحارب فكره ان في حاجات غلط، وهطلع بقى اقول المعلومات الصح اللي انا عارفاها، حتى لو بعد مثلا 100 سنه تم تفنيدها، بس هكون قلت المعلومات اللي هي كانت صح في 2023. حاسه ان الفيديو ده بقى فيه حاجات راندوم كتير قوي وعماله ادخل كل حاجه في بعضها، بس تمام يعني. يا ريت تكونوا مبسوطين بالحاجات اللي انا عماله اجيب من هنا واجيب من هنا واجيب من هنا. نرجع للمكتبه بعد الكثير من التصفح واللفلفه والفر في الكتب، وان انا بشوف الحاجات هنا واشوف الحاجات هنا وكده. خلاص بقى استعديت وقمت عشان اروح. مش عارفه ليه الموضوع خد وقت طويل قوي كده في المكتبه، بس اظن هي دي الفكره، ان احنا بناخد وقت طويل في المكتبه عشان نقعد نقرا ونتصفح وكده. وبس كده هنا بقى كنت خلاص قايمه امشي بجد المره دي، وطلعت بقى ونزلت السلم وكده. في حته كنت بوريكم فيها السما هنا. وبس كده يكون الفيديو خلص. يا رب يكون عجبكم. متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وباي.